صحابي واحبابي. عذريني يا الأميمة لسالوا دموعك بسبابي، تاخديني تمشي القيمة كله صحابي واحبابي. حياني حياني زمان رعياني، وراني وراني حبابي من عياني. حياني حياني زمان رعياني، وراني وراني حبابي من عياني. قاومت معاه، لقيت اللي ضربني في ظهري تهرست لي الجنويه، بقات عندها القبضة. هي ضربوا هذيك الدريه بنت مول القهوة بشبانيه، انا هربت نفعوني على رجليا، هربت وتبعني وشدوه الدراري حدا المختار. انا هودت عريانه وحفيانه الولاية، لقيت الدراري صحاب الدائرة يلاه خارجين، وصلتهم الاخبار، ولكن ما وصلتهمش الاخبار بان السيد ميت. قالوا لهم غنجيو العزيب الدائرة كاين ضربوا الجرح، والسيد راه شباع موت هذاك الساعة. هوت انا الولاية، عيطت على الدراري طلعوا l'ambulance، طلعوا الدراري صحاب الولاية قبل من l'ambulance. L'ambulance تعطلات. علاش l'ambulance تتعطل؟ كتخلصوا من شهر لشهر وما يأدوش الواجب. فين هي نزاهة الضمير المهني؟ فين هي؟ كتخلصوا. هادشي راه واقع، شوف هادشي راه واقع في السبيطار، وواقع في اي بلاصة، اي مصحه ادارية كتمشي لها ما كتعطيكش حقك. الا مشيتي بغيتي تاخذ عاود. دابا ملي مات هذا السيد امام الملأ عباد الله، فعلا كان عنده خلاف على الاخت ديالو، هادشي ما نكرناش حنايا، لان الضابطه القضائية عندها محضر. واش يبقالي الى راح الغالي، ما يحس بيا غير اللي حاله من حالي، حتى الدمعة ما قدرت تواسيني. شكون كذبات هي في التصريح ديالها. كذبات. انا عندها البنت دمعه وحده، انا اليوم اللي شفتها دايرة les lentilles، وحنا اللي عباد الله اللي بعادين عليه، بعادين عليه وقلبنا تحرق. حشومه بانك تمشي وديري les lentilles وكتهضري، وراه انت راه ما كرهتيش اصلا شي من هاد بنقول لك انت راه ما كرهتيش بان خوك يموت، انت راه دابا فرحانة بانه مات، انت راه بيتي كرهتي دابا هذاك خاينه اللي دابا في الحبس يخرج عندك. يلا يلا باش تبردي وترتاحي. قبل المشكل بالنهار صيفط التصويره ديال اختو، هي عريانه لابسه غير سوتيان في الكحل، ما باش اختو يبقى كيهضر فيها بنادم، وقال اللهم نموت على قب الشرف ديالك، واخر شيء ديري ليه بحال هكا حشومه. مشى دافع على الشرف ديال اختو كيف ما اي راجل غيدير. الناس كيقولوا لي هادشي زواج هادشي، يعني راجل راه راجل عباد الله، راه راجل راه عنده حرقه، راه ما يمكنش يقول لي شوف اختك. كذبات هي في التصريح ديالها. كذبات. انا عندها البنت دمعه وحده، انا اليوم اللي شفتها دايرة les lentilles، وحنا اللي عباد الله اللي بعادين عليه، بعادين عليه وقلبنا تحرق. حشومه بانك تمشي وديري les lentilles وكتهضري، وراه انت راه ما كرهتيش اصلا شي من هاد بنقول لك انت راه ما كرهتيش بان خوك يموت، انت راه دابا فرحانة بانه مات، انت راه بيتي كرهتي دابا هذاك خاينه اللي دابا في الحبس يخرج عندك. يلا يلا باش تبردي وترتاحي. قبل المشكل بالنهار صيفط التصويره ديال اختو، هي عريانه لابسه غير سوتيان في الكحل، ما باش اختو يبقى كيهضر فيها بنادم، وقال اللهم نموت على قب الشرف ديالك، واخر شيء ديري ليه بحال هكا حشومه. مشى دافع على الشرف ديال اختو كيف ما اي راجل غيدير. الناس كيقولوا لي هادشي زواج هادشي، يعني راجل راه راجل عباد الله، راه راجل. اللي مات تنغتصب لي اختو. ومازال باقي كتخرج فيه عينيك. الدري ما بقاش pauvre، كيدير rentrée ما ولا كيدوز حادر راسو على قبل داكشي اللي واقع ليه اللي داير ليه اختو، وفي الاخر تعاود تقتلو هو، اغتصبتي اختو اغتصبتيه هو بجنوي، راه حرام. هذا السيد شاد بلاصتو صحة في السوق، اللي داز من حداه من ولاد عزيب الدرعي كياكلوا العصا وسط دربهم. خاينه حياته زوينة واللي عند مو يمشيو مسكين. باه في الطاليان كان باغي حياته زوينة، ما باغي والو من الدنيا. يعني هو واللي قتل كان بيناتهم صراع، صراع قديم اخويا، فهمت؟ الاخر اغتصب لي اختو، اغتصب لي الاخت ديالو، دوز العقوبة، دوز ما دوز لا عقوبه لا شي، دوز اخويا عقوبه. وكاين واحد الفيديو واقف على واحد خيت بملاس اخويا في الشارع العام، في الشارع كيدوز فيها شهر. الفرق اخويا ما بين القتل ما بين اننا نقتل شي واحد، هذا اخويا راه ما تزار اخويا، بقى كيشلق فيك يدي طار اخويا. واحد ست الغرز تخسيرات انا مخسره في وجهه ومخسره، عاود جبد ليه.